السلام عليكم la famille، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى الف خير وصحة جيدة ان شاء الله. قبل ما نبدا الفيديو ديالي بغيت نطلب منكم انكم تعاونوني ب les likes ديالكم وب les commentaires ديالكم، وكنتمنى انني نكون عند حسن الظن ديالكم. وما نساوش نبداو الفيديو ديالنا بالصلاة على رسول الله، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. المهم غنديروا اليوم طاجين خفيف ظريف. قبلوا عليا، اختكم متواضعة جدا جدا جدا. كنتمنى من الله ان هادشي ينال الاعجاب ديالكم، هادشي اللي كاين. المهم خليكم معايا. المهم غنبداو بالبصله هي الاولى. هذا طاجين الدراوش، صراحة طاجين ديال الدراوش، الانسان يقضي باللي قسم له الله وصافي. هادشي اللي كاين. ولا لا خويا نسيم؟ المهم غنبقاو بحال هكا حتى نعمرو الطاجين هكايا ديال البصل. واخا ما عرفتش علاش ملي كندير البصله بحال ما هكذا ماشي ما كتحمرش وكتحرق. وعيت من كندير مرة كندير خيزو هو التحتاني وكندير فوق البصله كتحرق خيزو. ما عرفتش، يمكن مع طاجين خايب ولا الله اعلم. ما كي هو كيطيب زوين، كيجيب الماكلة بنينه، هو احسن من الكوكوط صراحة. ولكن مع حنا غير ناس قلال وهذا كنبغيو نديرو طاجين زعما بحال ما هكا، ساعة كيحرق ليا كلشي، كيتحرق ليا حتى حاجة ما كتبقى. دابا غنديرو هكا وغنفرشو خيزو حتى هو، نديروه دوائر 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 ماشي دوائر دوائر. المهم اخوت ما ديوش عليا، راه انا فيا الضحك بحال ما هكا وحق الله ولا عاطي. المهم غنكمل حتى في الخضرة وها انا معكم. المهم la famille دابا وجدت الخضرة ديالي صايبتها، باقي لي العطريه. العطريه كنشدها كنجمعها كاملة في هذا الكاس كله، كندير العطريه كاملة وكنحرك. هذا راه ماشي زيت، هذا راه ما انا راه كندير طياب الزوافريه. نحركها هكذا مزيان، بسم الله، ونخويها من الفوق. غنزيد كاس اخر من الماء. باش ديك العطريه ما تبقاش مجموعة من الفوق. العطريه ملي كتجمع الفوق راه كتجي خايبة. تبدل البلاصة. دابا ملي كنسالي هادشي كامل اش كندير؟ كنشد شوية ديال الزعتر، ها هو هذا زعتر ديال المكناس، هذا منقي مصايب كلشي. الا كان فيه غير العود كنحيدهم. حاجة اخرى سير الحداقه هي التصفيره اللي كتكون في اليد المراة. الا حاجة التومه في اليدين، درتيش حق التومه؟ درتيش تومة؟ غنحكها من فوق التومه. فكرتك اصلا ما دايرة لا دجاج لا والو، راه دايرة طاجينه غير د الخضرة. ديك اللي الزعتر حار وسميتو حاجة وحده باش كتجي الريحة زوينة في الطاجين. كنشد شوية ديال القرفه قبصه بحال ما هكا وكنديرها من الفوق بحال ما هكا. دابا غنشد جوج حبات ديال الثومه غادي نحكهم، غنغسلهم اول حاجة وغادي نحكهم. انا ما كنقشرهمش، انا غير كنحك وكنحك، حيت هذيك القشرة في الاخر كتفتح غير راسها. باش نبقاو نتعانقوا معاها نقي ما تنقي. شتي ها هي القشرة ديالها كترمى. واحد النهار هي ناسين قال لي ويلي علاش ما كتنقيش الثومه؟ قلت له راه مال غتحك بالقشره ديالها، راه غديرها سميتو كتحيد القشرة. ها هي. شتي. شحال تبعك سنة الجمعة من هي. عرفتي la famille، اعدى حاجة عندي هي الماعن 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 الماعن. المهم غنشعلو على الطاجين بعدا اول حاجة، الا باش غندوز نحيد هاد الروينه هادي. دابا غنشعل عليه الوطا البريك باش تخدم. غنشعلها رشف. بلاتي بلاتي، راه كاين غندخل بلاتي. راهي حداك. انا ايدي فاسكه شوية. شحال الغاز؟ لا طفيت الغاز. دابا غنحط الطاجين. لا غندير معايا باش بالزربه يطيب ليا بلاتي، والخضره باش بالزربه طيب غادي نسدو بها واحد الميكا ونشدوها هي الشرشيه. حيت الطاجين صعيب باش كذا. كثريه ملي كيكون هذوك مخلط فيه الخضرة سميتو. اما خيزو درتو انا لتحت يمكن بالزربه غيطيب والله اعلم. هادشي يكس ليا عاوتاني. صافي غنسد عليه. صافي بلاتي صافي. المفاجأة الكبرى اللي انا ما كنحملهاش هي هاد الروينه هادي اللي طاجين واحد داير ليا هاد الروينه كلها، ولكن غندير له واحد الغسله واحد الحكة فعلا تاركه. جمعت الدنيا كيف ما كتشوفوا. المهم الغدا ها هو كيطيب، ملي غيطيب ان شاء الله ضروري غادا نشارك معكم. ما تنساونيش اخوتي ب les likes ديالكم، ب les likes ديالكم ما تنساونيش عافاكم. الطاجين ديالي طاب بركي طيب، ريحته زوينة. بلاتي بلاتي خليني نوري الناس. ها انتم الخوت هادشي جا 5 صراحة، ولكن عرفتوا الريحة ديالو ما شهيتكم فيه والله حتى واعرة واعرة واعرة. ياكل لا ناس بصراحة. زوينة الدقيقة اللي درتها. ها انت البوطه بقيت مجهدها عليه، خاصني نقص واحد شوية باش يجي. المهم ها هو الطاجين ديالنا. الغدا ديالي وجد دابا، غادا نمشي نحط باش يلاه نتغداو. المهم نشوفكم على خير وبسلامه عليكم الفيديو الجاي ان شاء الله.